بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ونصلي على رسوله الكريم وبعد. وصلنا بفضل الله تعالى ومنه علينا إلى حول الربح، وقد أخذنا بعض العناصر وبعض الحالات، الحالة الأولى والثانية. الحالة الأولى كما ذكرنا إما أن يكون الربح وقع في تمام الحول من يوم ملك الأصل، والحالة الثانية إما أن يكون الربح تمام النصاب وقع في أثناء الحول أي قبل تمام الحول. من يستطيع أن يلخص لنا الحالة الأولى والثانية؟ ماذا فهمت من الحالة الأولى؟ لو أنت تصيغها بصياغتك ماذا فهمت من الحالة الأولى؟ نعم الحالة الأولى أنت رفعت أصبعك على ماذا؟ الإجابة. فأعطيني الحالة الأولى. الحالة الأولى عندما الشيخ تجمع مال في مثلا شهر محرم. نعم. من تجارة فيبلغ النصاب وتنتظر حتى يقول عليه حرام وتزكي. لا، ليست هذه الحالة الأولى، هذه الحالة الثانية التي ذكرتها. نعم. إذا وقع الربح واكتمل النصاب في تمام الحول. نعم، إذا اكتمل النصاب في تمام الحول يخرج فحينئذ يخرج الزكاة مع تمام الحول. هذا الحالة الأولى. الحالة الثانية، أعد الحالة الثانية عندك. الحالة الثانية ربحت المال في ربحت المال قبل اكتمال حتى وصلنا إلى النصاب، فإن بلغ عليه الحول تزكي. بلغت النصاب في نصف السنة قبل تمام في نصف الحول، فتنتظر إلى آخر الحول فتخرج الزكاة. نكتب الحالة الثالثة وهي جيم. وإما أن يكون ربح تمام النصاب وإما أن يكون ربح تمام النصاب وإما أن يكون ربح تمام النصاب ربح تمام النصاب وقع بعد مرور الحول بقليل أو أكثر. وقع بعد مرور الحول بقليل أو أكثر، فإن المالك وقع بعد مرور الحول بقليل أو أكثر، فإن المالك يزكي عند الحول ليوم التزكية، يزكي عند بلوغ النصاب فإن المالك يزكي عند بلوغ النصاب ولا يزكي عند تمام الحول. فإن المالك يزكي عند بلوغ النصاب ولا يزكي عند تمام الحول. وينتقل الحول ليوم التزكية، وذلك كمن ملك دون النصاب في شهر المحرم، وذلك كمن ملك دون النصاب في شهر المحرم ومر عليه الحول في المحرم من العام القابل ليس القابل. طيب، إذا قلنا القابل لا يعني بها القادم، فهي اللغة العربية واسعة. نعم. ومر عليه الحول في المحرم من العام القابل بمعنى القادم
يكمل النصاب ولم يكمل النصاب ثم كمل في شهر رجب في شهر رجب يعني من محرم إلى محرم ومن محرم إلى رجب زكاه في رجب وأصبح الحول في المستقبل رجبا. زكاه في رجب وأصبح الحول في المستقبل رجبا. يعني هو عنده مال وهذا المال اتجر به من محرم إلى محرم ولكن لم يصل إلى النصاب. متى وصل إلى النصاب؟ هذا من محرم إلى محرم ثم بعد ذلك هناك رجب. وصل إلى النصاب في رجب فيزكي في رجب ويصبح الحول العام القادم في رجب وليس محرم. لماذا؟ لأنه لم يصل إلى النصاب. أما الحالة الأولى لو وصل إلى النصاب في آخر الحول كما ذكرنا من قبل فإنه يخرج زكاة عند تمام الحول، أو وصل النصاب في وسط الحول فإنه لا يخرج زكاة حينئذ وإنما يكمل إلى آخر الحول فيخرج زكاة. وهذه الحالة ما وصل إلى النصاب إلى آخر الحول من المحرم إلى محرم لم يصل إلى النصاب ولكن وصل إلى النصاب في رجب فإنه يزكي في رجب ولما يحول عليه الحول القادم كذلك يصبح شهر رجب هو الذي يزكي فيه. نعم. وبداية الحول يختلف حسب الآتي. وبداية الحول نعم. الآن نقطة أرجع إلى السطر ألف باجين انتهينا منه الآن. وبداية الحول يختلف حسب الآتي. يعني بداية الحول، متى بداية الحول؟ له مراحل كذلك. ما هي هذه المراحل؟ الآن سنراها. وبداية الحول يختلف حسب الآتي. إذا كان عينا تسلفها فالحول يبدأ من يوم القرض. إذا كان عينا تسلفها فالحول يبدأ من يوم القرض لا من يوم التجارة بها. ما معنى عينا تسلفها؟ مالا أو ذهب. الذهب والفضة والمال. إذا كان عينا تسلفها فالحول يبدأ من يوم القرض لا من يوم التجارة بها. لأن العين بين مطتين الذهب والفضة تتعلق الزكاة في عينها. إذا كان عينا تسلفها فالحول يبدأ من يوم القرض لا من يوم التجارة. من يوم القرض لا من يوم التجارة. لأن العين الذهب والفضة تتعلق الزكاة في عينها. كذلك الأموال. نعم كذلك ما ينوب عنها وهي الأموال. يعني تتعلق في عينها في ذاتها. الذهب والفضة والمال هؤلاء هذه عينية. يعني ليس مثلا عمارة، عندك عمارة لن تخرج عن العمارة أنت زكاة وإنما ما يخرج منها من مال هذا الذي تخرج منها الزكاة. فهمتني؟ فيسمى عينية نفس الشيء. العين التي تسلفها بلغت النصاب. نعم. من يوم القرض. من يوم القرض. من يوم القرض. نهار
الأموال لأجل التجارة. وأجل التجارة هذا شرط يعني. طبعا إذا لم تكن لأجل التجارة من أجل غاية أخرى لا يزكي عليها، ولكن لا يزكي عليها إذا بقي يصبح صنفها صنف آخر. ما معنى؟ مثلا أنا أخذت 50,000 دينار، هذه لأصلح بها بيتي مثلا، ف50,000 دينار هذه مر عليها حول وهي هكذا، فأزكي عليها. ما الفرق بين هذه وتلك؟ أن تلك أخذتها للتجارة، فبمجرد أنك أخذتها للتجارة يصبح هناك بداية الحول العقد. الفرق في بداية الحول. فرق في بداية الحول والنية كذلك. نية التجارة. نية التجارة. شيخ. نعم حتى نتمم. وإذا رجعت المال القرض الحول فكان أقل من النصاب المال الذي عنده. أي القرض؟ أنت تسلفت المال للتجارة. نعم. فسترجعه. نعم. إذا بلغت الحول ويجب عليك إرجاع المال فيكون أقل، أن تحسب معه المال الذي اقترضته ولا تدخله. كيف سترجع الأقل؟ أنت المال الذي اقترضته سترجعه. طيب أنا مثلا اقترضت 50,000 دينار ثم اقترضت مثلا لأجل التجارة. لأجل التجارة. طيب وبالربح سأرجع القرض سيكون أقل في الربح، أقل من النصاب الربح وحده، فلا أحسب معه. لا أنت يعني هل تعد معه الدين أو لا تعد معه الدين؟ ولي معليش زكاة إذا طيب هذه هناك فيها مسألتان. المسألة الأولى، إذا أنت اقترضت مالا وعندك ما يعوضه، ضمان، أو أنت لا تحتاج إلى الدين وإنما لتكبر تجارتك، قال أعطيك مثلا سلعتك أو أعطيك نقودا تشتري بها الذي تريد، وأنت لا تحتاج إلى الدين مثلا، فأعطاك هذه التجارة وقيمتها 50,000 دينار، فهنا يزكي على رأس المال وعلى الربح. طيب أما إذا لم يكن هناك ما يعوضها، ما معنى؟ يعني أنت تحتاج، اقترضت فعلا وليس هناك شيئا يسد مسدها، لا من مال ولا من تجارات أخرى، إلى حد الآن مفهوم. فحينئذ تزكي على الربح ولا تزكي على رأس المال. إذا بلغ النصاب طبعا تزكي على الربح ولا تزكي على رأس المال في هذه الحالة. مفهوم؟ إذا بلغ نصابا طبعا. يأتي إن شاء الله شرحه أو كتابته كذلك تأتي معنا. فالحالة الأولى والحالة الثانية مختلفة، الذي عندك فيها عوض والتي ليس عندك فيها عوض. مفهوم يا جماعة؟ نعم. بالنسبة لحوض الربا يدخل الربح والنقود التي بلازم التجارة، ليس الربح. ماذا؟ أنا تحدثنا عن حول الربا. نعم. يعني يدخل الربح والنقود التي بلازم، أي الذي ليس لك عندها عوض. أنت هذا الدين الذي أخذته ليس عندك عوض. لا أتكلم عن الدين، عن الفترة التي ذكرناها سابقا، ثلاث شروط التي ذكرناها. نعم يدخل إذا لم يدخل ضمن هذه الشروط التي ذكرناها، تلك عامة، ثم هذا سنخصص بعض الحالات. شيخ. نعم. ما الفرق بين الحالة هذه والحالة يعني لبداية الحول تبدأ من يوم التجارة؟ شيخ لأن واحدة هي مالك والثانية أنك اقترضت دين. لا شيخ، الحالة الأولى قلنا الحالة الأولى إذا كان عينا تسلفها، انظر الحالة الأولى، إذا كان عينا تسلفها فالحول يبدأ من يوم القرض. والحالة الثانية إذا كان عرضا تسلفه للتجري فالحول يبدأ من يوم التجري. هذا لم نكتبها. لا ما كتبنا. الحالة الأولى خلاص شيخ. الحالة الأولى
نعم. انظر الحالة الأولى. ماذا قال الحالة الأولى؟ إذا كان عينا تسلفها فالحول يبدأ من يوم القرض. ماذا؟ الحالة إما أن يكون الربح وقع في تمام الحول، هذه إما أن يكون الربح وقع في تمام الحول. الآن سترجعوننا إلى بداية الدرس يعني. إما أن يكون الربح وقع في تمام الحول من يوم ملك الأصل، هذه الحالة الأولى. والحالة الثانية وإما أن يكون الربح تمام النصاب وقع في أثناء الحول. الحالة الأخيرة واحدة الحالة قلناها، ما الفرق بينها وبين الحالة الأولى؟ واحد ماله هو واحد مقترض. لا حتى الأولى مال. لا مال الأولى ماله ظاهر، وهذا أي حالة تتحدث؟ إذا كان عينا تسلفها هذه الحالة يعني الآلة عملناها الآلة. إما أن يكون الربح وقع في تمام الحول. هذا المال هو يعني. إما أن يكون الربح وقع في تمام من يوم ملك الأصلي. شيخ المرة اللي فاتت يعطينا مثال يقول أخذ يعني اقترض مال، يعني ما فيش فرق بين هذا وهيك. يأخذ لا في الحالة الأولى. الحالة الأولى نعم، الحالة الأولى هو ملكه. هذا الفرق بينهم. لا المرة اللي فاتت أعطيك مثال سبحان الله. نعم. الحالة الأولى إما أن يكون الربح وقع في تمام الحول. الربح يكون وقع في تمام الحول في آخر الحول من يوم ملك الأصلي الذي هو أقل من النصاب. من يوم ماذا؟ ملك الأصلي. يعني تملك الأصل، يعني هذا ماله. فإن الزكاة تجب عند تمام الحول. الحالة التي ذكرنا أيهما هذه؟ إذا كان عينا تسلفها. طيب. شيخ هنا ليس معنى الكلام على شمع أن يكون الربح وقع في تمام الحول، يعني أن الربح في تمام الحول وليس الربح والأصل المال. ما يقصد به المال كله. إما أن يكون الربح وقع في تمام الحول. نعم، لذلك اصبروا الآن ستأتيكم الحلال. لذلك قلت لكم هذا الكلام عام، الآن ستدخل في الخاص. فاصبروا حتى تفهموا. يعني سنوضح لكم بعض الأشياء التي أنتم تسألون عنها، سنوضحها لكم. ثم بعد هذه الكتابة إذا هناك سؤالا اسألوا، لأن الأمور تكون متصلة ببعضها. إذا كان عينا تسلفا فالحول يبدأ من يوم القرض لا من يوم التجارة بها، لأن العين الذهب والفضة تتعلق الزكاة في عينها. هذه مفهومة؟ نعم. طيب. الثانية إذا كان عرضا تسلفه. عرضا تسلفه للتجري. هذه يعني كلمات فقهية مستعملة، لذلك لابد أن تتعودوا عليها. عرضا هي مثلا شيء مادي، مثلا أنا سأشتري خزانات وطاولات وغير ذلك، فهذا يسمى عرضا من العروض التجارية، من الأشياء يعني. ليس مالا يعني. ليس مالا، وإنما من الأشياء سلعة. نعم. مفهوم؟ إذا كان عرضا تسلفه للتجري فالحول يبدأ من يوم التجري. للتجارة. نفس العبارة. نريد أن نفقهكم في الكلمات الفقهية. نعم. فالحول يبدأ من يوم التجري، يعني يوم التجارة، لا من يوم السلف. لماذا؟ لأن العرض لا تتعلق الزكاة في عينه. لأن العرض لا تتعلق الزكاة في عينه. مفهوم الحالة الثانية ونوضحها أكثر. إذا كان عرضا تسلفه يعني تجارة، عروض تجارية، طاولات، غير ذلك، سلعة معناها للتجري، فالحول يبدأ من يوم التجري، من يوم التجارة. مثلا أنا عندي دكان، الدكان هذا أخذت بعض الطاولات وبعض التجهيزات سأضعه في دكاني هذا، وهذا ما زال مغلق هذا الدكان.
صحيح أتيت بهذه الطاولات وهذه العروض التجارية، ولكن لم أبع شيئا ولم أعقد صفقة تجارية، فوضعتها في هذا الدكان. بعد شهرين فتحت الدكان وتوكلنا على الله للبيع والشراء. فهنا بداية الحول يبدأ من يوم التجري لا من يوم الشراء. مفهوم؟ يدخل في العرض. هذا في العروض التجارية. لا يدخل فيها الحبوب والمأكولات، سلع الأكل. طبعا إذا يجهز فيها طبعا للبيع والشراء هذا يدخل فيها. أما زكاة الثمار شيء آخر. زكاة الثمار حين تمام نضجها، فهذا شيء. أما إذا أنت تريد أن تجهز دكانك بالحبوب وغير ذلك فهي من العروض التجارية كذلك، وقس على ذلك أي نوع من التجارة. أما لا ندخل شيء في شيء، تلك زكاتها وحدها، وأنت ستشتري حبوبا لتجهز دكانك فشيء آخر. العروض التجارية تخرج مقابلها مال من الزكاة أو طبعا وهذا الذي نتحدث فيه من يوم التجري. ليس مثلا أصل مثلا عنده بضاعة معينة لا مالا نعم. إلا إذا ترى أن هذه العائلة تحتاج مثلا إلى هذا النوع من الحبوب أو هذا النوع من الطعام، فتحسبه تعده من أصل التجارة. يعني كم اشتريته ب50 دينارا، فتعتبر ب50 دينار ليس ببيعه أنك تبيعه ب70، ب50 دينار، وأن هذه العائلة تحتاج إلى هذا الكيس من القمح أو من الأرز وكذا وتخرجه بهذه الطريقة، فهذا موجود. نعم، حتى لا نتوسع، الفكرة ستغيب عنكم يا أخي. نعم، أنتم تفسدون عليكم بكثرة الأسئلة. صحيح. بعد ذلك الفكر تطير لأنه هو متسلسل. اليوم تفهمون غدا تأتيني وأنت لست فاهما. شيخ الحل أنك لا، يعني إذا كان سؤالا ضمن الدرس للاستفسار للفهم طيب أنا لا أمانع. أما خاصة في الزكاة إذا ستتوسعون، يعني هناك أفكار أخرى تأتيكم صحيح، ولكن اتركها مضبوطة بالدرس أحسن. الفروعها أنت إذا وجدت سؤالا اكتبه عندك، بعد ذلك اسألني فيه، أحسن من أن نتوسع فتخيل أصل الفكرة، لأن هذه فكرة متتالية. نعم تفضل. شيخ، الإنسان اقترض مالا ثم في نصف العام ربح مالا معناها يصل النصاب الربح فقط، ثم أرجع المال في نصف العام الذي اقترضه وبقى لديه المال الذي ربح هو يبلغ النصاب المال الذي ربح، فهل يبدأ من هذا سيأتي والجواب أنه يزكي الربح المال الذي وصل إليه في الزكاة، ويأتيك التفصيل. المهم فيه زكاة، المهم الكلام الذي ذكرته فيه زكاة والتفصيل يأتيك. نعم. وإذا لم أجبك عن هذا السؤال في خلال معناها كتاباتنا اسألني مرة أخرى عن هذا السؤال فأجيبك بالتفصيل إن شاء الله. نعم. إذا أين وصلنا إلى؟ كان لأن العرض لا تتعلق زكاته في عينه. ثانيا، هذه ثانية، وصلنا إلى ثانية كتبناها. إذا كان عرضا تسلفه للتجر فالحول يبدأ من يوم التجر لا من يوم السلف، لأن العرض لا تتعلق زكاته في عينه. ثالثا، إذا كان عرضا اشتراه. إذا كان عرضا اشتراه للتجر، إذا كان عرضا اشتراه للتجر فالحول يبدأ من يوم الشراء. إذا كان عرضا اشتراه للتجر فالحول يبدأ من يوم الشراء. اشتريت عرضا سلعة للتجارة فالحول يبدأ من يوم الشراء كما ذكرنا. الأولى عين تسلفها، الثانية عرضا تسلفه،
سطر عليها. أنا ذكرت لك هذه الكلمات حتى تسطر عليها وتعرف الفروق بينها. الأولى عينا تسلفها، الثانية عرضا تسلفه، الثالث عرضا اشتراه للتجري. فيتضح لك هنا الفروق بين الأولى والثانية والثالثة، لأنها هي تشابهت، فلما تشابهت تشابكت. نعم. رابعا إذا كان عرضا اشتراه للقنية. إذا كان عرضا اشتراه للقنية، وسطر على اشتراه للقنية. إذا كان عرضا اشتراه للقنية وسطر عليها، فالحول يبدأ من يوم الشراء للقنية. نعم، بكسر القاف. وما هي القنية؟ للتملك. تقتني شيئا، تقتنيه، تشتريه فيصبح ملكك. تقتني، اقتنى شيئا، اشتراه، تملكه. فالحول وليس للتجارة. نعم، للتملك ليس للتجارة. اشتريت كراسي وإلى آخره، ليس للتجارة، للبيت، للمدرسة. هل فيها حول؟ هل هنا فيها تجارة هذه الكراسي؟ طيب تملكتها ولا لم تملكتها؟ هل فيها زكاة؟ الآن اكتب. نعم. الحول يبدأ إذا كان عرضا اشتراه للقنية ثم بدا له، طبعا هذه الذي ذكرت لك ثم بدل. لا، للقنية ليس لها زكاة، ليس فيها زكاة. أما الآن التفصيل، ولو للقنية ثم بدا له التجر. اشتريت هذه الطاولات والكراسي للقنية للتملك، ثم بدا لي أن أتاجر فيها. نعم. صدرنا الاشتراء والقنية، فالحول يبدأ من يوم الشراء ويكون فيها زكاة. ماذا؟ الآن رابعا، إذا كان عينا اشتراه للقنية، عرضا اشتراه للقنية، لا تخلط الأشياء، ثم بدا له. لا، قلنا الحول يبدأ يوم الشراء. لا، هذه ثالثا. في رابعة وقلنا في رابعة. لا. الثالث إذا كان عرضا اشتراه للتجري، فالحول يبدأ من يوم الشراء. نقطة. ارجع إلى السطر. أظن سأعاملكم مثل الابتدائي يا أخي. رابعا أنت لماذا اختلط عليك؟ لأنه هم يسألون وأنا أعيد العبارة وأشرح، فأنت كتبت العبارة التي أنا أعدتها لهم للشرح فاختلط عليك. رابعا إذا كان عرضا اشتراه للقنية ثم بدا له التجر، يعني التجارة، فالمعتمد أن الحول يبدأ من يوم قبض ثمن العرض. أن الحول يبدأ من يوم قبض ثمن العرض. ثمن العرض إذا كان عرضا اشتراه للقنية، طاولات وكراسي اشتريتها للتملك ليس للتجارة، ثم بدا لي، غيرت نيتي أن أبيعها وأتجر فيها، فالمعتمد أن الحول يبدأ من يوم قبض ثمن العرض. متى يبدأ الحول؟ لما أنا أبيعها وأقبض ثمنها. فإذا قبضت ثمنها فالحول يبدأ من هناك. فإذا أنا قبضت ثمن ما بعته من الطاولات والكراسي، لما قبضت ثمن الطاولات والكراسي يبدأ الحول من هنا. يعني إذا باع بالتقسيط، إذا باع التقسيط، مثلا أنا عندي هذه الطاولات والكراسي 10,000 دينار، فأعطاني 5,000 دينار وقال بعد 5 أشهر أعطيك البقية، فهنا كذلك يبدأ حين قبضت 5,000 دينار، لأن هذا الدين متأكد إلى أنه سيأتيك ويدخل إليك ويرجع إليك.
نعم الوقت انتهى. بارك الله